السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. جيده بين الطرفين. تشكيله ديال فريق الرجاء الرياضي اللي كيدخل لهذه المباراه بانس الزنيتي. باقي الاسماء فريق نادي الزمامره، كل من محمد فرني في حراسه المرمى رقم 22، رقم 2 حمزه. نتابعوا هنا العمليه هجوميه، كره ممتازه، فرصه، محاوله بهذا الشكل. وهذه كره من جديد للرجاء الرياضي على مستوى الخط الهجومي، تغطيه، محاوله اماميه، فرصه امكانيه ديال الدخول واختراق داخل منطقه الجزاء، تصويبه والحارس الازرهوني. التصويب بالكره تنفذ داخل منطقه الجزاء، هذه محاوله والحارس. تابعونا العمليه الماضيه ثم محاوله الوصول، كانت المخالفه من عادل، اذا هو من سيحصل على بطاقه صفراء 26. كره ملعوبه الان على مستوى الخط الامامي، وفرصه محاوله دخول داخل منطقه الجزاء، عمليه تدقيق الكره الماضيه ما ان كانت تستدعي بالفعل الاعلان عن ضربه جزاء ام لا. بولكسوت كيطلق في المساحه ديالو، كانت فارغه، يلعب هذه الكره، محاوله دخول داخل منطقه الجزاء، صابر بوغري، صويبه الحارس. هذه اول صابر بوغري، لاحظوا كيفاش انه قام بتصويبات تطمات بالارضيه ديال الملعب، وبعد ذلك كانت القراءه ديال حارس مرمى فريق نهضة الزمامرة اللي في هجمه مرتده مضاده، انطلاقه هجوميه، محاوله من نهضة الزمامرة، فرصه محاوله دخول داخل منطقه الجزاء، فرصه، هدف اول في مباراه اليوم. هجمه عكسيه مرتده، كيجي هدف بهذه الطريقه بهذا الشكل هذا. تسجيل الهدف الاول، لاحظوا هنا الانزال بهذه الطريقه هذه، جات الكره رجعت للخلف، ثم الانطلاقه الهجوميه بهذا الشكل، والمحاوله الاختراق دخول داخل منطقه الجزاء. حاول زنيتي انه يبعد الخطوره، ولكن بحرو العميد يذهب بهذه الطريقه ويقدم الجديد ويقدم المفيد. هو اللاعب بحرو الذي يضع الكره في الشباك معلنا عن الهدف الاول في مباراه اليوم امام نهضة الزمامرة. كره من ادم النفاتي، اخذ وراد، دخول داخل منطقه الجزاء، فرصه رجويه، فرصه والهدف، ويضيع الهدف. سنتابع الاعاده، عمليه هجوميه بهذا الشكل، لعبت باخذ ورد، تمريره جانبيه، هنا التغطيه، هنا الابعاد. اي تعلال المدافع الذي اصبح حارسا للمرمى يتصدى بجسمه لهذه الكره. نشوفوا اللقطه، تمريره من جانب ادم النفاتي، بوركسوت في محاولتين اثنتين. الرجاء كان قريبا، هذه اوضح الانزال، التصويب، ربما يحضر كره جانبيه راسيه، والعارضه والهدف. هدف التعديل ياتي في هذه اللقطه، ياتي من خلال هذه الكره، من خلال عمليه هجوميه، الكره التي ارتطمت من العارضه الافقيه. شوف الطريقه، شوف الاسلوب، كيف لعبت هذه الكره، كيف جاءت بتمريره ذكيه جانبيه، نفاتي بالراسيه، بوغرين من اتم العمليه، صابر من كان له الفضل في اتمام العمليه الماضيه وادخال الكره للشباك، وبالتالي هدف داخل كل مرمى. الرجاء يسجل هدف التعادل، وتعود مباراة اليوم إلى تشويقها وإلى مثابرة كل طرف من أجل وضع لمسته الخاصة. ممتازة الجهة اليسرى، الانطلاقة، محاولة من نوفزروني، ولكن في آخر المطاف هذا من نفاتي ينطلق، يؤكد أيضا أنه لاعب سريع. كرة تمريرة جانبية، محاولة إنزال بهذا الشكل، ماذا يقول الحكم؟ زمامرة مرة أخرى، محاولة بالعملية، تمريرة جانبية داخل منطقة الجزاء، هنا الإنزال بالراس، الكرة الثانية، تصويب، هدف لفريق الرجاء. نوفل الازروني اطر الكرة ديالو بشكل مناسب، وضع الكرة في المرمى بشكل جيد فريق الرجاء الرياضي. لاحظوا ان الانزال، التحضير، وبعد ذلك تصويب بالرجل اليمنى، مؤطر، هذه الكرة قوية سريعة، الشيء اللي خلاها انها تكون في المرمى. تمريره جانبيه ديال بولكسوت، تغطيه دفاعيه، بعد ذلك تاتي لتكون هذه الكره مهيئه لتكون الكره الثانيه في عالم كره القدم التي يتم الاستفاده منها بهذا الشكل وبهذا الاسلوب. نوفل الزرعوني، اللاعب الذي يضع لعنوان ولبصمه خاصه له في تطير للكره المراوغه امام مجموعه من اللاعبين، امر صعب، تصويبه مباشره الى خير المطاف من اقدام اللاعب ابراهيم البوزيدي، اللاعب ادريس البوزيدي، امام التغطيه التي تاتي من جانب عناصر فريق الرجاء الرياضي. نشوفوا تصويبه مباشره، كل هذه الامور تتضح
نوفل الزروني يترك المهمه، تصويبه ديال ادم النفاتي اللي يلعب الكره. لاحظوا صوب الكره ديالو، ولكن هي الان لاحظوا الهدوء بناء هكذا كره نفاتي تصويبه بهذا الشكل، ومحاوله اختراق دخول داخل منطقه الجزاء وتمريره جانبيه بالعمري. ادم النفاتي صابر بوغرين، ولكن تمريره اماميه، فرصه راسيه. لاحظوا هنا تمريره جانبيه داخل منطقه الجزاء، ولحسن حظ فريق نهضة زمامرة ان الكره ارتطمت بدفاع. تكون بحذر كبير، عمليه هجوميه، دخول داخل منطقه الجزاء، فرصه تصويبه الانسدالات ديال صابر بوغرين. لاحظوا هنا تصويبه بهذا الشكل، تثاقل بناء العمليه الهجوميه الماضيه، ولكن في اخر المطاف نوب الدخول، الاختراق، البحث عن التصويب، تصويبه بهذا الشكل. اليوم كره عمليه هجوميه من جانب فريق نهضة زمامرة داخل منطقه الجزاء، تحضير، التهيئ، تصويبه ولكن فوق المرمى صحيحه، لكنها لم تستثمر. هذه الكره التي اتت من اقدام لاعب يوسف الكحل اللي كان الرجل اليسرى يبحث عن تمرير في اتجاه من، يرجع كره لادم النفاتي، تمريره داخل منطقه الجزاء بعيده الحوار. شوفوا ماذا حدث في هذه اللقطه. هذه لقطه طريفه بالحذراف يعني. نشوف هنا تدخل، وهذه من زاويه اخرى، فريق نهضة زمامرة يطمح لتسجيل هدف التعادل، فيما الرجاء يصبو لإضافة هدف ثالث. محاولة هجومية، تصويبة، ولا الحارس فيرني في المية. المحاولة التي تأتي على مستوى الخط الأمامي، ولكن هنالك التغطية، لم ينتهي بعد، ولكن في قادم الموعد أكيد أنه ستكون هنالك رغبة كبيرة جدا. موهوب التصويب، تلقى بطاقة الآن